اليوم راني حابة نحكو على ان فروي اللي عنده أكثر من 10,000 سنة. اليقطين، لا كورج. وي سي ان فروي، ما غلطش، سي ان فروي اللي دروك كي نزرعوه حاسبينه باللي خضرة، مي على الأصل في الأصل كيما الخيار كيما الطوماطيش هو فاكهة. لا كورج احنا النوع اللي عندنا بزاف في الجزائر هو البوترنوت، هذيك اللي طويله ونستعملوها بزاف. كاين اللي يستعملوها في مناطق كثيره في الطعام، نستعملوها تاني كوم بور فير دي فيلوتي سو سوا بور سوبي ولا للاطفال. اليوم غادي نستعملوها وغادي ان شاء الله تكتشفوا طرق واحده اخرى نطيبوا بها اليقطين. 3 وصفات مختلفه انيديت جديده وان شاء الله تعجبكم. نبدو بان هاشي بارمونتيي على كورج. نبدو على بركه الله. نحتاج لهذا الاشي بارمونتي تاعي يشبه الاشي بارمونتي اللي بالك تعرفوه. هنا غادي يكون لا فارس اللي غادي نخدمها غادي تكون شويه بطريقه جديده، يعني ميم هاد لا فارس اللي غادي نديرها تنجموا تستعملوها في الاشي بارمونتي اللي متعودين عليه او بوم دو تير. والفرق اللي غادي يكون اللي غادي هنا في لاكوش اللي تاع اللي مداري نديرو غير البطاطا، هنا غادي نديرو البطاطا واليقطين الكابويا. هنا وجدتهم من قبل، فيت درتهم جيزي كوي على فابور وجيزي اكرازي اون بوري، من بعد نخلطوهم نوريكم كيفاش نديرو لهم. دروك دابور غادي نديرو لا فارس. درت المقله تحمى، غادي ندير لها شويه زيت وشويه زبده. زيت وشويه زبده. هاد الزبده اللي نستعملها خاليه من الكوليسترول وغنيه بفيتامينات، فيتامين A، فيتامين D، فيتامين E. فرانشمون جربوها غادي تعجبكم. دروك راني درت الزيت مع الزبده يذوبوا وغادي نحط الخضر اللي غادي نستعملها، اللي غادي نزيدها لا فيوند هاشي تاعي. دابيتود في العاده نديروا البصله نقليوها نزيدوا لها لا فيوند هاشي، ما نديروا لها شويه ثوم وشويه توابل. هنا غادي نحضروها بطريقه جديده، غادي نديروا فيها البصل. ما غاديش ندير البصل اليابس، غادي ندير البصل الاخضر. غادي ندير فيها تاني الزروديه وندير فيها لي بتي بوا. غادي نحطو على جنب. ونقطعه. قطع البصل دوائر. ونقليه. نبدا نقلي البصل. لاكورج تاعي كيما قلت لكم نقيتها، قلعت لها البذور تاعها، قطعتها قطع ودرتها. ديروها عندكم الاختيار، سواء طيب في الماء سواء طيب يعني تغلي، سواء طيب على فابور. انا نفضل على فابور سي اونكور ميو. وثاني البطاطا كيف ناخذ مثلا 500 غرام كورج يقطين، ناخذ 150 غرام بطاطا. ما تطحنوهاش لا بوري، جامي نطحنوها، سواء اون ليكراز على فورشيت سواء اون ليكراز. انا عندي طريقه جو ليكراز فوي، يعني كي تكون هي عاده حاميه جو ليكراز فوي ومن بعد نفوتها في ان تامي غربال بوغ افوار فريمون اون تيكستور فين. في الاشي بارمونتين ثاني ما كانش لا كاروت، هنا غادي نزيدها باسكو تعطيني ذوق شويه بزاف. غادي نزيد 2 كاروت
وتزيد تاني سادير تخلي لو اشي بارمونتي تاعي بلو ريش، يعني اكثر غنى باسكو غادي نزيد فيه خضر اكثر. كل ما نجم نزيد في الاطباق تاعي خضر العائله تاعي pour faire manger plus de légumes à mes enfants, j'hésite pas. اليقطين غني بزاف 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 بالبيتا كاروتين اللي هي ان اكسيلون انتي اوكسيدون، غني بالفيتامين سي. وكما قلت لكم حنا متعودين نديروا به لي سوب، نديروا به الطعام، الوغ كو نجم يعني ينجم يدخل في وصفات متعدده نجموا ما تصوروهاش ميم دون بلان ديسير، ويعطي نتيجه رائعه. نقصها دي بتي كوب ونزيد نقليها مع البصله. هذا الطبق الاول اللي انا نديرو فيه دوك تشوفوا من بعد غادي نديرو اون بريوش مي دان مويلو انكرويابل باليقطين، يعني غادي تكون avec une mie filante بنينه بزاف باليقطين. ديسير نخليكم ما نقولكمش بعد تكتشفوه، ماشي ديسير حاجه بارده اللي غادي نخدموها تاني باليقطين. الفكره من هاد الحلقات اللي رانا نديرو فيها ان انغريديون، شفنا لا كورجيت، يعني خضر واحده اخرى اللي خدمنا بها اونتري بلا ديسير، باش نوريكم باللي هاد الخضر اللي نصيبوها بسهوله في الاسواق تاعنا وباثمن معقوله نقدروا ننوعوا فيها ونصنعوا بها، يعني تدخل في عده وصفات ماشي غير الوصفات اللي موالفينها. دوكو سا نو موتيف، يعني تحفزنا باش نشريوها اكثر وباش نحضروها اكثر وباش نطيبوها اكثر وباش نستفادوا منها اكثر. الا حبيتوا اليوم ما غاديش نزيد فيه، بتنجموا تزيدوا فيه اوسي لو سيلري كرافس اون بيتي كوب ثاني، تنجموا تزيدوا ثاني لا كورجيت اون بيتي كوب. يعني ne vous fermez pas, ما تبلعوش رواحكم في une recette. Une recette, elle n'est pas fermée. On peut toujours la travailler, on peut toujours نقصلاه. L'oignon c'est caramélisé, mais c'est pas plus mal, ça donne un très bon goût. تعطي بالنشابه. نزيد دروك la viande hachée. انا لا فيوند هاشي كي نطيبها بو امبورط وين نطيبها نزيد لها شويه ما باش تطيب على خاطرها وما تجينيش ناشفه. غادي نتبلها ببهار، فلفل اسود، كمون، وين راه الكمون؟ كمون هنا، ونخلطها مليح. دروك نزيد لها الجلبانه تكون جديده، الا كانت فريش غلوها شويه في الماء، فات لا بلونشير في شويه تاع الماء يغلي ماشي بزاف 15 دقائق، ولا كانت كونجلي استعملوها كونجلي. ما ملحتش غادي نملح درك. جبنتو هاد الاشي بارمونتي جبنتو شابه بزاف، ميم الالوان تاعو تجي شابه. نخليه
يطيب شويه على غردو. من بعد غادي نزيد له شويه فرماج ونزيد له حبه بيض. دروك نمشي كيما راني وجدتهم من قبل، غادي نحميهم نوردهم البيغي باش نحطهم بعد فوق لو اشي بارمونتي. نجيب كسرونه نحط فيها شويه زبده، نزيد شويه فوالا، نحط اليقطين اللي كنت قطروه على قد ما تقدو، يعني انا خليته ديجا يقطر بزاف في اون باسوار. نزيد له لا بوري بوم دو تير، بوري تاع البطاطا، نخلطه مليح. مازال ما ملحتهش ومازال ما درتلهاش بهار، يعني غير بخرته وجلي كرازي اون بوري. ماشي ساهل نوكلوا ولادنا خضره، يعني اشاك فوا il faut qu'on soit plus intelligente et innovatrice، يعني اشاك فوا اللي نجدوا باش ياكلوا سينو ما ياكلوش. Alors qu'il est vraiment recommandé, c'est-à-dire quand on dit manger 5 fruits et légumes par jour, c'est pas pour rien. Parce que هاد الخضر والفواكه هي اللي فيها كل الفوائد اللي ممكن elle peut prévenir contre des maladies، يعني ممكن كي ناكلوها نقلوا من احتمال الوقوع في امراض مثل السرطان، مثل امراض بزاف بزاف. والحمد لله يعني خضر موجوده. اي بوركوا سبحان الله نشوفوا بلي كل خضره في الموسم تاعها مفيده للامراض اللي ممكن تكون متعلقه بداك الموسم. يعني كي نصيبوا البرتقال في فصل الشتاء سي با بور ريان باسكو يا لا فيتامين سي اي سا بو لوتي كونتر با مال دو مالادي ليي كونتر لو روم، با مال دو مالادي اللي تكون متعلقه بفصل الشتاء. راه يشرب وراه يطيب على خاطره. سي ان بلا كومبلي، طبق متكامل فيه اللحم، فيه خضر، فيه البطاطا، فيه اليقطين. نخلطو مليح ودروك نملحه. On est généreux en poivre, surtout quand c'est du poivre du moulin. كاين واحد نوع من انواع الطعام في الصحراء يعيطوا له المردود، يديروه باليقطين، يعني بالكابويه، يقصوهم دي بتي دي ويديروه بالطعم الغليظ، يجي بنين بزاف بزاف. ويديروه بالسمن تاعهم، بالسمن اللي يديروه في الدار، روعه. نطلع على اللحم تاعي اللي راه يطيب. ندوق له الملح، شوف له الملح راه مليح. بارفي. مع الكمون سوبر بون، لذيذ بزاف. دروك غادي نطفي عليه، نزيد له شويه معدنوس. المعدنوس دائما نزيدها مع التالي. ما ننساش نخلط. نزيد له شويه فرماج ايمونتال.
ونخلط مليح، نخلي داك الفرomاج يتخلط مع اليقطين مع الكابويه مع البطاطا. فوالا نزيد له حبه بيض كما شفتوا راني طافيه عليه. نزيد له شويه فرماج صاي. هذه راها واجده، نحطها على جنب. دروك نكمل مع لا بيغي. فوالا تخلطت مليح، زدت لها الفرماج، زدت لها مي دروك باش تولي لي اون فري بيغي اونكتيوز ولا تيكستور راني حبتها، غادي نفوتها في السيار وتامي. دروك جبت ان سالاديي ولو تامي السيار، وغادي نفوت لا بيغي، الخليط اللي عندي من لا كورج بوترنوت والبطاطا هنايا باش فريمون افوار اون بيغي اونكتيوز. تاخذ لكم شويه وقت، مش صدقوني النتيجه احسن. يعني كل الاكل يعني كي ندو وقت، كل خطوه ناخذ لها الوقت باش نديروها فريمون بطريقه المليحه، النتيجه تكون اكيد احسن. دروك انا راني درت الكميه اللي تكفيني باش ندير هادي، باش ندير بور دريسي ديجا ان بلا. فوالا نحطو على جنب ونفوتو للدريساج. فيت ان بلا، غادي نحط لا فيوند هاشي وغادي جو في دريسي افيك اون بوش ا دوي. نجمو vous pouvez très bien vous en passer، ما راكوش مضطرين تستعملوها، مي الدريساج بها يجي اجمل. نجي باش نرفد. فوالا جو برون سا. دونك هنا راني دايره كابويه، راني دايره بطاطا، راني دايره شويه دهن زبده، وراني دايره فرماج. نحطو على جنب ونجيب لا فارس اللي كنت موجدتها. هنا غادي نزيد لها، غادي ندير حاجه، غادي ندهن، غادي نطلي المول تاعي بالزبده. غادي ندي اون غوس داي فص ثوم، وغادي نديره فون، غادي نمد بالنشابه. غادي ندي هذا اي جو نديره كامل في الفون تاع المول، ونحط لا فارس.
كده ونحط من بعد لا بوري تاع لا كورج اي لا بوم دو تير، نحطها بلا بوشادوي. طبق صحي متكامل بنين بزاف. شفتوا؟ فوالا نمسح اي جو دريس. بسم الله. نهودو الهواء ونبدو وندريس لا بيوري تاعنا من الفوق. فوالا الطبق تاعي كملت الدغيساج تاعه. راني محميه الفور 180 درجه، غادي نديرو يطيب فيها ماشي بزاف. تنجموا دردروا عليه شويه فرماج، انا نحبو كيما هاك مي بون باقي لي شويه فرماج الا حبيتو تنجموا تزيدوه. خليه يطيب قد ما يتحمر شويه الفرماج اللي درتوه يذوب ربع ساعه ومن بعد نقدموه. ما تبعدوش. اكيد جويكم يعرف لو اشي بارمونتيي بالبطاطا وبلا فيوند هاشي. اليوم قدمته لكم بطريقه جديده، وين لا فيوند هاشي زدت لها خضر تانية ونكهتها بطريقه اخرى. وين لو بور فير لو اشي بارمونتيي دخلت لا كورج لا ستار تاع اليوم باش نستفادوا منها وباش نطيبوها بطريقه جديده. ما تبعدوش، حكايتنا تاع لا كورج مازال ما كملتش. مرحبا بكم احبابي، راكو دايما مع لمسة شهرزاد في مطبخ شهرزاد. واليوم رانا نحكوا على اليقطين لا كورج. غادي نقدم لكم بها وصفة اليوم ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تكون اكتشاف ليكم. غادي نديرو اون بريوش على كورج ونوازيت او بيبي دو شوكولا تستاهلكم. المقادير اللي عندي بسيطة جدا، غادي نبدا نشرحها لكم. عندي 12 سنتيلتر حليب، عندي 15 غرام لوفور سيش، لوفور تاع الخبز، عندي 300 غرام بيوري دو كورج، لا بيوري تاع اليقطين. كيش نديروا لها؟ نبخروها ولا نطيبوها في الفور ولا نفيضوها، المهم اننا نقطروها. قطرتها مليح بصح مازال باقي لها، من بعد نجي نقطرها شويه. عندي 90 غرام كاسوناد سكر بغان ولا استعملوا السكر الابيض الا ما عندكمش. عندي 500 غرام فرينه، ديت فرينه تاع البريوش من نوع جيد. وعندي نحتاج 70 غرام زبده من نوع جيد. عندي 50 عندي لي نوازيت اللي غادي نزيدهم فيها 40 حتى 50 غرام. الا ما عندكمش نوازيت ديروا حاجه اخرى بصح بالنوازيت تجي شابه. وعندي لي بيبي دو شوكولا 40 حتى 50 غرام. نبدي على بركه الله. اول خطوه ناخذ الحليب ونحط فيه لا لوفيور بولونجير. الحليب يكون دافي شويه ونخليه يريح. غادي نحط في البول نتاع الغبو لا فارين. نوزن 500 غرام فرينه البريوش خاصه بالبريوش.
من الضروري تختاري فرينه تكون من نوع جيد باش النتيجه تخرج لك مليحه. حطيت 250 نزيد 250 نزيدلها شويه نقلع. اي فوالا 500 غرام فرينه. نزيد لها 90 غرام كاسوناد ولا سكر عادي، نزيد لها الملح ابوبخي ملعقه، اون كويير سوب تاع ممسوحه ماشي بومبي. دروك غادي نزيد لها، هي نورمالمون نخليها حتى جوسكا سكو سا موس، يعني تطلع ترتاح 10 15 دقيقه. انا غادي نحطها معليش. ونزيد لها لا بوري دو كورج اللي غادي نقطرها. كنت قلت لكم استعملت 300 غرام 300 غرام بوري. ونديرها تنعجن كي تنعجن وتلم روحها. نزيد لها 70 غرام زبده. هي تنعجن انا نوزن 70 غرام زبده. هاد البريوش بلا كورج تجي فريمون مويلوز. كي نعطولها الوقت تريح وتطلع، يعني غادي نخلوها ترتاح المره الاولى ونعاودوا لا فاصون ولا مي دون المول اللي نحطوا فيه لا بريوش وترتاح المره الثانيه. غادي تجي هشيشه افيك اون ميش فيلونت فرونشمون روعه. قلتلكم غادي نوزن 70 غرام زبده. العجينه بدات تلم، عجنتها ابوبري 10 دقائق حتى 15 دقيقه. دروك غادي نزيد لها الزبده. من المهم تعرفوا انه ممكن العجينه تاعكم ما تلملكمش، نزيدي با باش تزيدوا لها لا فارين، لو دير لا كورش تاعكم تكون معمره ما بزاف، ميم سي نعصروها تقعد فيها الماء وتحتاج فرينه اكثر، يعني نزيدي با زيدوا مغرفه بمغرفه حتى تلملكم العجينه. دروك غادي نزيد الزبده. انا نزيد الزبده وهي تنعجن. اللي قلبوا تاع لا فارين تاعكم elle commence à se décoller des parois. كي تبدي تنقلع من لي باروا صافي بدات توجد. فوالا سايي لا بات تاعي راها واجده كولونت. هذا قاعده كولونت، ما تخافوش من بعد تشد روحها كي تخمر. ان سالادي نحطها. دونك فوالا لا بات تاعي راها واجده. انا شنو غادي ندير لها؟ غادي نغلفها
نكون حاطه الفور. انا الفور تاعي نقد جو بو ريغلي à température 40-45 degrés. دونك غادي تخمر على خاطرها à l'abri des courants d'air. لي نوازيت سوا نزيدهم لها دروك سوا نزيدهم لها من بعد، هما ولي بيبي دو شوكولا. كون نزيد لها كي غادي ندير لها في سورتو لي بيبي دو شوكولا كي غادي نديرها في الفور، كون نزيدهم دروك غادي ديجا يبداو يذوبوا. معليش انا نحب داك لي في موشتي، مي غادي نزيدهم جو بريفير نزيدهم من بعد كون جو في لا ديغازي، يعني كي طلع الخضره الاولى جو في لا ديغازي ونزيد لها من بعد لي نوازيت اي لي بيبي دو شوكولا. غلفوها مليح. دروك غادي نحطها في الفور محمي على درجه 45 درجه مئويه. الا ما تقدوش تتحكموا في الدرجه تاعو سخنوه، من بعد طفيو الفور تاعكم وحطوها فيه. لا بات البريوش تاعي خمرت راها هايله. شوفوا لي عليها كي طلعت كي خمرت غايه الغايه. دروك غادي نقلع الفيلم بلاستيك ايش ديغاج. نحط شويه فرينه قدامي راها انتفخت غايه الغايه. شوفوا كي راها شابه. نجيب المول تاعي هنا داكوغ غادي ونجيب شويه فرينه قدامي pour saupoudrer en cas كي نحتاج جو saupoudre. نجيب ان كوبات. بسم الله. ديغازيها مليح. ندير شويه فرينه في بلون طرافاي. انا كملت بالميزان. نقلعو نحطو على جنب. نهبط لا بات ا بريوش. شوفوا كي راها خامره كي راها طريه. ça c'est le signe qu'on va avoir une brioche magnifique. فوالا شوفوا كي راها طريه. دروك غادي نزيد لها لي نوازيت لي بيبي دو شوكولا. انا راني نديغازي فيها ونزيد لها لي فروي سيكي. هذه غادي نقصها ل4 مورسو. غادي نحطهم على جنب ونقي ان بو بون طرافاي باش نوريكم كومون لي فاسوني قبل ما نديرهم في المول. نجيب الزبده جي beurrer fariner le moule. نجمو ديرو لها بابي كيسون مي honnêtement je préfère راه غادي تطلع لي فريمون بيان دونك جو بريفير ندير له le beurrer à l'ancienne. Voilà, je mets un peu plus ومن بعد ننفضه. فوالا دروك نجيبو ان كار كو معايا. دوك نجيب ان كار نطويه 1 2 نجيبها نحطها في المول.
هذه الاولى، نجيب الثانيه، واحد اثنين، نعاود ندورها، فوالا، ونحطها ثانيه، نزيد نحط ثالثه، نعاود نفس العمليه، ثالثه، ونزيد الرابعه، نطوي خطره زوج، ونلويها ونحط الرابعه. هادي لا بريوش كورج نوازيت وشوكولا راها بريسك واجده. نخلي هادي تريح واحد 15 دقيقه 20 دقيقه، نكون سخنت فيها الفرن لدرجه حراره 180 درجه، غادي تطيب لي بين 30 50 35 دقيقه، نتوما عينكم هي ميزانكم، غادي تطلع غايه تحمر غايه. الا حمرت لكم قبل الوقت غطيوها بالالومنيوم باش تكمل طيابها على خاطرها، بوينتي ان كوتو دودون باش بور فيريفي لا كويسون، ومن بعد نقدمها لكم بالصحه والهنا. بريوش بالقرعه والبندق والشوكولا، شوفوا لي كيش طلعت، شوفوا لي كي راها تبان شابه، لا دوغيو ريحتها راها تشهي. يا ربي تجربوها وتتهنوا بيها. استناونا غادي نديروا اون غلاس على سميرة. رانا عاده مع الكابويه، اليقطين، لا كورج. تخيلوا معايا اون غلاس بها، ما غاديش تامنوا باللي بنينه بزاف حتى تجربوها، مي صدقوني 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 بنينه بزاف بزاف بزاف. غلاس على كورج فاصون ستراتشيلا، باسكو غادي نزيدوا لها الشوكولا من بعد، وغادي تشوفوا معايا بلي غادي نوجدوها دون ان طون ريكور، وغادي تجيكم بنينه لدرجه ما تصوروهاش. نبداو على بركه الله. ليدي سي كوا، سي حنا غادي نديرو اون كريم انغليز كيما نديرو دون اون غلاس. كريم انغليز فيها حليب، فيها كريم فريش، فيها فانيلا، فيها سكر. غادي من بعد نزيدو لها جون دو ونردوها اون كريم انغليز. هذيك لا كريم انغليز غادي نزيدو لها لا بيوري دو كورج اللي كنا وجدناها سواء على فابور سواء في الفور. المهم نطيبوها مليح مليح ونكرازيوها اون بيوري ونقطروها من الماء تاعها باسكو فيها ماء بزاف. ومن بعد غادي نخلطو كلش، اون فا ميكسي تو سا افيك لو ميكسور، نحطو في الكونجيلاتور كي تبرد لنا وتشد روحها مليح. اون فا لا ميكسي في الميكسور تاعنا، ونزيدو لها الشوكولا فوندو في هذيك البروده مع السخونه، غادي يبدي يجمد فاصون ستراتشيلا وتجي حاله. غادي نبدو بلا كريم انغليز. لا كريم انغليز شي اللي قلنا، نجيب كسرونه، ندير فيها نوتي بيان، ندير فيها 170 غرام حليب، نزيد لها 150 غرام ولا مليلتر كريم فريش، كريمه طازجه، نزيد لها هنا راه عندي 140 غرام سكر كاسوناد، نزيد لها ملعقه ولا ملعقتين سكر ابيض، وغادي نحط اون بون بارتي منها في لا كريم اللي راها عندي، لا كريم والحليب اللي راهم فوق النار، نقص لهم ونخلي مثلا هنا عندي
on va dire 160 غرام. ندير 100 غرام سكر مع الحليب ولا كريم، ونخلي 100 غرام نخلطها مع لي 3 جون دو 3 صفار بيض اللي بقاو لي. فوالا نخلي شويه ونخلط، نخليها تحمى ونجبدوها، نخليهاش تغلى بزاف تغلي بزاف. غادي نجيب ان سالاديي نحط فيه لي 3 صفار بيض اللي كنت وجدتهم من قبل، ونحط فيه السكر اللي كان بقى لي. الا ما ستوش لا كاسوناد ديروا كل كميه سكر ابيض. هنا غادي ندي الفانيلا وغادي نزيدها، بدا السكر يذوب، خليه يذوب مليح مليح. غادي نزيد لا فاني، نحلها في الوسط. الا ما عندكمش الفانيلا اون غوس كيما هاك استعملوا سكر فاني، مي كيما قلت لكم تنجموا يعني اون غوس دو فاني تشروها كي تستعملوها، هذيك لا غوس اللي تبقى حطوها في السكر بلا ما تشرو السكر فاني، يكون ديجا عندكم في الدار دائما اي توجور ا بورتي دو مان. وشورتو على بالكم كيش مديوره. فوالا نزيد لها، فوالا بدات تغلي مش عارفه عشان نقول تغلي ماشي تغلى. نخلي النار ونجيب هذيك لا كريم، نقعد نكبها بشويه على الخليط تاع السكر وصفار البيض، ونخلط tout de suite باش ما تطيبش، باش pour que le jaune d'œuf ne coagule pas. نردها فوق النار. هنا نخلط ونعاود نرد الخليط هذا في لا كاسرول. وهنا غادي نخلطو، غادي نبدل النار، هذه قويه عليا، غادي نردها هنا باش طيب على خاطرها que je puisse maîtriser la cuisson. دونك هنا نقعد نخلط، هي فوق النار وانا نخلط تتبدي. En fait, l'idée هنا c'est de la transformer, c'est de faire une crème anglaise. La crème anglaise من بعد غادي نجرب لا كويير. quand la crème كي نحطها ان تري يقعد لو تري، يعني الدوا تاعي ما يعاودش تبلع بلا كريم، سا دير راها واجده. كيما شفتوا الا عندكم سوربيتيير بيان سور تقدروا ديروها في سوربيتيير، سي بلو سامبل. بصح الا ما عندكمش سوربيتيير ما كانش مشكل، كسا سوا هاد لا غلاس ولا غلاس واحده اخرى، يعني ديروها دون ان بول اللي يمشي للكونجيلاتور، خلوها ابري 1 اور جيبوها وخلطوها بلا فورشيت، خلطوها بلا فورشيت. هذاك نعاود ردوها تجمد، من بعد ساعات كي تجمد لكم مليح حطوها في الميكسور وخلطوها. elle va retrouver un crémeux une texture تاع لا غلاس كيما تحبوها. غادي نجيب اون كويير، كان باقي لي شوي نزيده، شفتوا بلي ما فيهاش مقادير بزاف، شفنا حليب، كريم فريش، سكر. كما قلت لكم الا ما عندكمش السكر كاسوناد، السكر الاحمر، تستعملوا السكر الابيض. ومن بعد غادي نزيد لها اليقطين، لا كورج 250 غرام، يعني كي توزنوها بعد ما طيبوها وتوزنوها بيوري تجيكم 250 غرام. كون عندكم ترمومتر لا تمبيراتور اللي تطلع لكم 82 درجه باش تعرفوا بلي لا كريم انجليز تاعكم راها واجده. ونتحدى اي واحد تحطوها له ويعرف باللي فيها لا كورج، فريمون ما نحسوهاش. ولا كورج elle va lui donner une texture et un très bon goût. فوالا خليت توجد.
اي سي بون راها وجدت لي. كيما قلت لكم انا غادي نردها في السلاديي، نزيد لها لا بيوري. جو فيريفي بلي ما فيهاش ما نقطرش. كنت قطرتها بورطون مليح مليح ومازال باقي فيها الماء. هذاك الماء كامل نقلعه. كنت قلت لكم بلي لا كورج فيها فوائد كتير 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 كتير. لا بيتا كاروتين، لا فيتامين سي، بوتاسيوم. دروك نخلط. شوفوا بدا اللون تاعها يتغير. دروك غادي نميكسيوها. جو لا ميكسي، نطحنها بالميكسور بلونجون. فوالا. صاي راها وجدت. دروك ما بقى لي غير نحطها dans un bol. كيما قلت لكم انا غادي نديرها كي شغل ما عنديش سوربيتير، باش كامل اللي ميم اللي ما عندهمش سوربيتير يقدروا يديروها. انا غادي نديرها dans un bol اللي يمشي للفور، اللي يمشي للكونجيلاتور. فوالا. ديجا هكا بين بزاف. بالله عليها نحطها في الكونجيلاتور، من بعد ساعه نجبدها ونخلطها ونخليها تجمد في الكونجيلاتور. من بعد نوري لكم كيفاش نزيد لها الشوكولا. درت لا كلاص تاعي بلا كريم انجليز، اللي درتها بلا كريم انجليز واللي درتها بلا كورج راها في الكونجيلاتور. دروك غادي نوجد لها لو شوكولا اللي غادي ندير لي ستراتشيلا فوقها. حط الشوكولا في البا ماري. بيان سور الا ما عندكمش با ماري تاعك، با ماري سهله باش ديروه. ديروا كاسرونه فوس كاسرونه وانتم درتوه. مي تنجموا ثاني تذوبوها في الميكرووند. ذوبوها 30 ثانيه ب 30 ثانيه، يعني 30 ثانيه وخلطوا، او 30 ثانيه وخلطوا jusqu'à avoir la consistance. parce que كون تخلوها تنجموا تحرقوها فريمون. يفو اللي تخلطوها كل خطره pour être sûr que voilà ما غاديش ديباسي ولا المده اللي تذوبوا فيها الشوكولا. هي وصفات بسيطه وحيل بسيطه تخلينا نوكلوا لولادنا خضر ما يحبوهاش فريمون، ما يحبوهاش. يعني تحط لهم لاكوشي معاك يقول لك ما ناكلهاش. بصح كي تحطها لا فورم دو غلاس avec هاد لو غو تاع لا فاني فريمون ما يحسهاش، غادي ياكلها ويفرح بيها ويقول كليت لا غلاس تاع ماما. وتاني كيما شفنا في الطبق اللي حطيناه له اشي بارمونتي، فرانشمون لو غو دو لا بوم دو تير افيك باليقطين دو لا كورج يتجانس لدرجه كبيره. et ça donne une bonne onctuosité parce que la courge روحها معمره ما غاديش تشد روحها. يعني كون تبغوا ديروها غير بلا كورج ما تشدش روحها. اللي يقدر تزيدوا لها شويه بطاطا. وثاني هذيك لا فارس اللي معمره بلي ليغوم فرانشمون هايله. جيسبر فريمون تجربوها باسكو البنه مليحه، فايدتها مليحه مع كل الخضر اللي حطيناها فيها. دروك راني نستنى الشوكولا تاعي يذوب. لا غلاس اللي درتها راها توجور في الكونجيلاتور تريح. غادي نقدم لكم اليوم في حكايتنا تاني تاع لا كورج. غادي نشوفوا اون بريوش نوازيت او بيبيت دو شوكولا.
باغي غادي نحطو فيها لا كورج اللي غادي تعطي لها ان مويلو اكسبسيونيل. غادي تخلينا تاني لو فات اللي نحطو فيها لا كورج غادي نقصوا كميه الزبده فيها. دونك فريمون ا كونسيي ا فير اي ا ريفير. شكون هي شهرزاد؟ شهرزاد هي جزائرية، امرأة جزائرية اللي في الأساس درست الطب. Oui, ça n'a rien à voir avec la cuisine, je suis d'accord avec vous. بصح la vie est une question de passion. يعني نحبو ولا كي نحب حاجة نحبها فريمون من قلبي. درت الطب ومن بعد تزوجت. الحياة بعد j'ai perdu هذيك l'envie de faire médecine. Et j'ai commencé à m'intéresser بديت نهتم بالطبخ بمجال الطبخ خصوصا الطبخ الجزائري. وبديت يعني نجرب لو فات اني دافوار دي زونفون نحبوا بطبيعتنا يعني الامومه فينا نحبوا لو ميور بور نو زونفون. Et le meilleur pour nos enfants, c'est déjà une bonne alimentation pour nos enfants. يعني ناكلوهم مليح، ناكلوهم بطريقه de façon équilibrée، ناكلوهم pour avoir une meilleure santé. Et le fait اللي انا درت ميديسين من قبل حفزتني اكثر يعني وكان عندي ان باجاج اكثر باش ندرس هذا المجال وباش نطور وصفات وندير لولادي وصفات اللي تفيدهم فعلا واللي تخليهم ياكلوا بطريقه احسن. وهكذا يعني بدا مشوار الطبخ معايا حتى اليوم راني معاكم في سميرة تيفي. الشوكولا تاعي دابت كي نقعدوا نحكيو مع بعض الوقت يفوت بالخف. الشوكولا تاعي دابت انا غادي نجيب لا غلاس اللي راها في الكونجيلاتور ونولي نوريكم كيفاش نديرها. هاي دي بدات ديجا تشد روحها، عاده ما شدتش روحها مليح يعني مازال دي تفوت وقت في الكونجيلاتور. خصني اون فورشيت فرشيطه كيما نقولوا. هاي دي لا غلاس تاعي، نجيب الشوكولا ونبدي نحط فوقها هذاك لو شوك. je fais un choc froid chaud ونخلط. غادي تجيني فاصون ستراتشيلا يعني هذيك الشوكولا quitte le contact entre le chaud et le froid, ça va figer le chocolat يعني غادي يجمد في بلاصته وغادي يعطيني هذاك لو كراكون اللي نسيبوهم في لا غلاس ستراتشيلا. نزيد بلو دو شوكولا ميو سي. شوفوا ندير كيما هاك باش ما نديرش ان باكي باش يجمد شويه بشويه. Hop. C'est gourmand le chocolat, n'est-ce pas? Voilà, فيها كفاية. أنا لا غلاس تاعي كملتها ما بقي والو، لها الشوكولا غادي نخليها في كونجيلاتور كيلكو زور. لو بلو دور سي داتوندر يعني الحاجة الصعيبة اللي نستناو. أنا غادي نردها للكونجيلاتور ونرجعو بعد الفاصل نستناكم. كملنا حكاية اليقطين لا كورج اون غلاس. كنتو تصوروا ديروا اون غلاس باليقطين ان جور؟ لا سي بوسيبل. غلاس على كورج ستراتشيلا سي جوست سوبر بون. ان شاء الله يا ربي جربوها وردوا لي رايكم. شهرزاد تستناكم. سلام.